السلام عليكم. ما ترونه أمامكم هو الفحم النباتي، أو بالاسم العلمي الدقيق الكربون. مادة تبدو بسيطة صلبة ومعتمة، لكن إذا سلطنا عليها أمواجا كهرومغناطيسية فماذا سيحدث؟ هل يمتص الفحم كل الأمواج التي تمر عبره؟ من الناحية الفيزيائية لا، من غير المنطقي أن يمتص الفحم موجة بتردد منخفض جدا، مثلا 1 كيلو هرتز، فطولها الموجي العملاق سيجعلها تتجاوز قطعة الفحم أو يحدث لها حيود وتلتف حولها دون أن تتفاعل معها. الفحم يبدأ بامتصاص الأمواج الكهرومغناطيسية بكفاءة عالية ابتداء من أطوال موجية أقصر وترددات أعلى، حيث يتوافق أو تتوافق طاقة الموجة مع البنية الشبكية للكربون. هنا نطرح السؤال الأهم: عندما تسقط هذه الفوتونات على الفحم وترتد إلينا حرارة أو ضوء، هل نحن نشاهد عملية انعكاس للأمواج؟ الجواب كلا، إطلاقا. ما يحدث هنا ليس انعكاسا، بل هو عملية انبعاث. الكربون في هذه اللحظة يتصرف تماما مثل المحول الكهربائي، هو يستلم طاقة كهرومغناطيسية بتردد معين، يمتصها بالكامل، فتتحول هذه الطاقة إلى طاقة حركية داخله تجعل الذرات الكربون تهتز. هذا الاهتزاز هو ما نسميه الحرارة، هو اهتزاز ذري وليس اهتزاز المادة. أي مكونات الإلكترونات يزيد نشاطها وهكذا شيء، هذا هو الاهتزاز. وبمجرد أن يسخن الكربون يقوم بتوليد وإرسال أمواج كهرومغناطيسية جديدة كليا. الأمواج الصادرة ليس لها علاقة بتردد الأمواج التي استلمها، ولكن الأمواج التي استلمها هي التي صنعت الحرارة. الأمر يعتمد على شيء واحد فقط: كم هي قيمة التردد الذي سوف ينبعث من الكربون. يعتمد على شيء واحد فقط: درجة حرارة الكربون في تلك اللحظة. يعني نفس الأمواج بنفس التردد إذا تقوم بزيادة طاقتها، هذا يرتفع حرارة أو ترتفع حرارة الكربون فيعطي تردد أعلى. كيف يترجم الكربون حرارته إلى أمواج؟ في البداية الحرارة العادية من درجة الغرفة إلى 400 درجة مئوية. يكون الاهتزاز متوسط بالنسبة للكربون، فيقوم الكربون بإصدار أشعة تحت حمراء نحن لا نراها بأعيننا، بل نشعر بها كشعاع حراري يمكننا التقاطها بالعدسات التي تقوم بتصوير الأشعة تحت الحمراء. لكن مرحلة التوهج عندما تصل حرارة الكربون إلى 600 أو 900 درجة مئوية، هنا تزداد الحرارة فيرتفع تردد الأمواج المنبعثة وتخترق الطيف المرئي. هنا يصل تردد الفحم إلى نفس تردد الطيف المرئي. يبدأ الفحم بإصدار تلك الأمواج التي تتوهج، الأحمر الكلاسيكي الذي نعرفه. لكن من أين تبدأ مرحلة الطاقة العالية؟ من 1000 وما فوق درجة مئوية. إذا استمرت الحرارة بالارتفاع سيزيد التردد أكثر ليتحول اللون المنبعث إلى البرتقالي ثم الأصفر، وصولا إلى التوهج الأبيض الساطع عند درجات الحرارة المتطرفة. الآن سوف نشرح لكم داخليا في الذرة للكربون أين يحدث هذا الأكشن كله داخل الذرة. في الحقيقة العلم يقول أن هذا يحدث في المدارات الذرية الخارجية لذرة الكربون، التي بالنسبة للكربون يمتلك 6 إلكترونات تتوزع في مدارين: 2 في المدار القريب عند النواة، و4 في المدار الثاني، ويسمونه غلاف التكافؤ. في غلاف التكافؤ هنا ساحة المعركة الحقيقية، وهنا يحدث كل شيء، الذي يحتوي على 4 إلكترونات إضافية في شبكة الجرافيت أو في الكربون. هذه الإلكترونات الخارجية هي التي تتفاعل مع الفوتونات القادمة، وهي التي تمتص الطاقة، تهتز، تقفز، وهي التي تصدر التوهج والأشعة تحت الحمراء. هي مدارات نشطة دائما، حتى أن هناك فحم يسمونه فحم نشط ومستعدة دائما للتفاعل. بينما المدار الأول هذا جامد لا يتحرك، يحتاج طاقة عالية حتى يستطيع يتفاعل أو يصنع شيء. ملاحظة هامة للتوضيح: ما استعرضناه هو ميكانيكية التوصيل والمقاومة في الفحم، والتي تقوم أساسا على عمليات امتصاص الذرات لطاقة الإلكترونات المارة ثم إعادة انبعاثها كحرارة.
وهذا يختلف كليا عن تأثير كومبتون الذي تحدثنا عنه في الفيديو الأخير. ففي كومبتون نتحدث عن تشتت الأشعة الكهرومغناطيسية وتغير طولها الموجي، بينما هنا نتحدث عن ضياع طاقة الإلكترون وتحولها لاهتزازات ذرية وحرارة. أرجو أن يكون الشرح واضح. تحية للجميع والسلام عليكم ورحمة الله.